je vais fêter le maintien. Pourquoi؟ Je vais fêter le maintien par rapport la période اللي خدمت فيها. JSK ما تفيتيش ال maintien، بصح تفيتي la période. نفيتي la période تاعي تسالي. انا درت sacrifice بالدراري هادو والمسؤولين، واحد ما يسالي. On a fait des sacrifices، راني نقول لك درنا صحتنا يا وتوحش بنات وكذا، تسالي زعما باش نقص القيمة تاع ال maintien اللي جبناه هكذايا، او ما تنجمش تنقص. انا عرفت والدراري داروا sacrifice والحمد لله. je vais نحب حب كاينه حاجة objectif انا نقولها لك، عندي un point noir. la dernière fois سلكت درت ال maintien هنايا في هذا الستاد بهاد l'équipe، les mêmes couleurs، et j'ai pas reçu un sou concernant. بصح انا demandيت حاجة، وهذيك اللي demandيتها ما ديتهاش. اي نقول لكم حاجة في قلبي، كاينه كلمة ما قلتهاش واليوم نقولها. في la dernière fois que on a assuré le maintien، c'était comme ça، هكذا درت sacrifice وطحت ونط وما عطاوناش la prime وما عطاوناش هذه، ما يهمش. بصح demandيت حاجة ونعاود ن demandيها اليوم على المباشر، نقولها لك واش demandيت، واللي جاو مورايا داوها. واش demandيت؟ قلت لهم خلاص ال maintien، ديروا لنا قصعه طعام في un des villages، les plus beaux villages اللي نشوفوه في التلفزيون. حاب ن découvrir village في تيزي وزو. demandيت قصعه طعام باللحم، قالوا لي والله ماني نضحك، والله ما نجم نضحك معاك غير فروما، والله ما كريتو. قلت لهم حبيت découvrir un village تاع تيزي وزو نشوفوه غير في التلفزيون، les villages شاب. قالوا لي اه. جاو مورايا القور، جاو مورايا القور، طلعوهم كلاو طعام وداروا لهم برنوس، وعندي les preuves نقول لك. طلعوهم وشافوا ال village وكلاو وداروا لهم برنوس. وانت يا parce que اسمك بوزيدي تسكن في الجزائر. انا نقول اليوم، نعاود نقول لكم يا الشعب، ما نزيدش نقول فلان والفلان. انا نكمل الماتش تاع CRB، انا اللي في الطوموبيل ونعرض روحي ونروح نريح مع العجايز الشيوخه وكذا وليه، ونعرض روحي ça va، ما دير لي برنوس ما انا نطلع ناكل طعام وندقدق في كاش عرس. راني نقولها لك، والله غير بقات في قلبي، راني نقولها لك.